بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم مع جولة جديدة في الصيدلية، وياريت تدعمونا بلايك واشتراك وتفعيل الجرس. في حلقة اليوم معانا المكمل الغذائي روتا هيليكس، وهو يحتوي على خلاصة أوراق اللبلاب، وهو يستخدم لعلاج التهاب الشعب الهوائية وترطيبها، وعلاج صعوبة التنفس، وعلاج الكحة المصحوبة بالبلغم. فهو يعمل على طرده، ويستخدم أيضا في علاج الكحة الجافة، ويستخدم في تحسين صحة الجهاز التنفسي والممرات الهوائية، ويساعد على توسيع القصبات الهوائية. وهو أيضا يضع الغشاء المخاطي للجهاز التنفسي، مما يساهم في تقوية مناعة الجهاز التنفسي. وهو أيضا يمكن استخدامه للسعال المزمن، ومن الممكن استخدامه للأطفال والكبار. العبوة 120 ملي، سعر العبوة 27 جنيه. مع تمنياتي لكم بدوام الصحة والعافية.